بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بكم الناس الكل، كيف ما العادة في فيديو جديد وموضوع جديد. على حسب التصويرة باش نحكي نفس الكلام، وال message باش يكون للإدارة متاع الترجي الرياضي التونسي والمجموعات متاع الترجي. إذا كان قاعدة تشوفوا الماتشوات متاع الترجي في رادس كيفاش، والمباراة متاع اليوم كيفاش، وما زلت باش تواصل بالسياسة متاع عدم فض النزاعات وما نحكيوش في المشاكل وما نفضوش المشاكل اللي ما بيناتنا نحن والمجموعات متاع الترجي الرياضي التونسي، باش نعاودوا ان نحييو حاجة اسمها جندي من جنود متاع الترجي الرياضي التونسي، numéro 12 في التشكيلة، numéro 12 في الملعب، numéro 12 في اللي تتصور في بالك في تونس وخارج من تونس. يعطي من وقته ويعطي من صحته ويعطي من فلوسه ويعطي من اللي تتصور في بالك الكل، يعطي صوته 90 دقيقة رابح ولا خاسر، ويخرج فرحان ولا كيف كيف زاد متغش. كي تجي تشوف شنو اللي ترقى، كان باش تحكي على جمهور ماهوش فرق قيمة، لا مع المدرب، لا مع الإطار الفني، لا مع اللاعبين، لا مع رئيس النادي، لا مع اللي تصرف في بالك الكل، باش يقعد وديما يقعد وديما باش تراه. الكل يتبدلوا كان الجمهور نتاع الترجي الرياضي التونسي. فما مشاكل، فما نزاعات لازمهم يتفضوا اليوم قبل الغدوة، فما حقوق، فما مطالب، فما اللي يجي. خويا ما تقعدليش بالوضعية هذيا، وما تقعدليش بالمشاكل هذيا، ما تقعدليش بالروح المعنوية هذه. هذايا فريق من غير روح معنوية، هذايا فريق من غير virage، ما فماش صوت يعلى بال virage كان بال pelouse، والعكس كيف كيف. يعني كي تجي تشوف قاعد تشوف في خور كبير من ناحية الإدارة متاع الترجي الرياضي التونسي اتجاه المشكلة هذه. يفولي المشكلة هذه قبل حتى تطريدة متاع كاردوزو. معناه إذا كان باش تحكي على مشاكل لازمهم يتفضوا وكل حاجة ترجع لبلاصتها، لازمك تراجع ال virage لبلاصتو. نقطة ورجع للسطر.